قال لك تستعمل هذا الخليط اللي فيه الكولا، بيكربونات الصوديوم، solution تاع les lentilles ولا محلول العدسات تاع العينين، تعطيك هذه العجينة اللي تنقي بها الوسخ اللي يكون في البلايص ضيقين في اللوطو. غادي نسيو ونشوفوا لك كاينه منها ولا لا. يا خويا من الفيديو ما تنساوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم ودعوا لخوتنا في فلسطين. donc غادي نبداو على بركة الله. انا جبت هاد زوج انواع تاع الكولا، غادي نسيها بهذه الاولى، لما سقطليش نعاود ندير هذه transparente parce que هذه بيضاء وفي الفيديو اللي دار بها transparente، انا بانت لي هذه خير. donc غادي نبداو بالكولا، ما عنديش المقادير، donc غادي عينك ميزانك على حساب ما شفت الفيديو. normalement هكا مليحة. شحال درت كولا؟ دروك وقتها بيكربونات الصوديوم، normalement على حساب ما شفت دار مغرف، درت كارثة بصح معليش. donc كبو بيكربونات الصوديوم في الكاس ونزيدو قطرات من solution تاع les lentilles ولا محلول العدسات. هاد la solution تلقوها عند ال pharmacie، ولا ما لقيتوهاش normalement تبدلوها ب l'alcool. مور ما درنا هذوك ثلاثة تاع les ingrédients غادي دروك نقعدو، قال لك تقعد تخلط. المهم بلا ما رانا خلطو، طاقوني في les vidéos اللي تلقوهم كيما هادو بصح عندهم علاقة.